بونجور بونجور بكالوريا، معكم مدام مها. بدي أكفي الإكسبرسيون أورال اللي بديت فيه في الدرس السابق وما خلص معنا. عملنا نصه وهلا بدنا نعمل القسم الثاني. جو سوي على باج 11. هلا خلصنا الديس وبدي انتقل للباج 11 وبدي اشوف شو ببي شو عم يطلبوا مني. ببي عم بيقول لي mettez les phrases ci-dessous selon l'ordre, l'événement, but, organisateur, participant, date et lieu, activité pour présenter la foire internationale des fleurs. On voit ici des fleurs. نحن بالفوار internationale des fleurs. المعرض العالمي للزهور، المعرض الدولي للزهور. عم بيقول ضع الجمل التي في الأسفل ci-dessous بالأسفل selon l'ordre حسب ترتيب التالي. événement شو هي المناسبة، but الهدف منه يعني لشو انعملت، organisateur من هم المنظمون، participants المشاركون، date et lieu تاريخ ومكان، activité والنشاطات. 1 2 3 4 5 6. عندي 6 عناصر، 6 فراز بدي أرتبهم على حسب التسلسل. هن هون عندي تحت مخربطين لحتى لما برتبهم بكون أنا حصلت على بريزنتاسيون، تقديم أو عرض للمعرض الدولي للزهور. خلينا نقراهم ونشوفهم. هدول هنن. Avec la participation de nombreux pays arabes et étrangers. B. Durant 2 semaines d'exposition, on organise de nombreuses activités, dont les plus importantes sont les activités pour enfants, les séances scientifiques et les cérémonies d'ouverture et de clôture. C. La foire internationale des fleurs est un événement culturel annuel qui souligne l'importance des fleurs en général et de la rose de Damas en particulier. D. Cet événement est organisé en coopération entre le ministère du Tourisme et le gouvernorat de Damas. E. L'événement se déroule au mois de juin dans le jardin de Tishrin. F. Afin d'encourager les touristes à venir en Syrie pour voir cette rose célèbre. أكيد فهمت الكلمات، بس كل كلمة لحالها مو مترابطين تمام. أنا بدهم مني مثل ما قلنا بدهم الإيفينمون والبيوت والأورجانيزاتور، بس نحن لازم بالأول نشرحهم. بالبداية بنقول avec la participation de nombreux pays arabes et étrangers بمشاركة عدة بلدان عربية وأجنبية. durant 2 semaines خلال أسبوعين، معرض يعني خلال أسبوعين رح يدوم أسبوعين. on organise ينظم de nombreuses activités عدة نشاطات dont les plus importantes أهمها هن les activités pour enfants النشاطات الأطفال، les séances أهمها les séances وجلسات علمية séances scientifiques جلسات علمية et les cérémonies d'ouverture et de ومراسم الافتتاح cérémonies d'ouverture et de clôture يعني مراسم الافتتاح والإغلاق والختام يعني. La foire internationale des fleurs معرض الدولي للزهور هو مناسبة كولتوريل ثقافية annuelle سنوية qui souligne تشير إلى أهمية أهمية الزهور بشكل عام والزهرة الدمشقية en particulier بشكل خاص. en général بشكل عام en particulier بشكل خاص. Cet événement هالمناسبة est organisé منظمة en coopération بالتعاون بين entre le ministère du tourisme وزارة السياحة et le gouvernorat de Damas ومحافظة دمشق.
l'événement se déroule وتتم المناسبة. هذه المناسبة ستجري في شهر حزيران dans le jardin de تشرين في حديقة تشرين. afin d'encourager من أجل تشجيع les touristes السياح à venir en Syrie ليجوا لسوريا pour voir cette rose célèbre لحتى يشوفوا هذه الزهرة الشهيرة. هلا أنا الكلمات لحالهم هن اللي بيودوني على الشيء اللي بدهم إياه مني. أنا بشوف بالأول شو بدهم مني، بشوف الجمل وبعدين بنتقل للي هن طالبينه. طيب أنا هلا بدي أشوف كلمة كلمة. avec la participation شو هون بمشاركة، يعني أنا هون عندي المشاركون، هون les participants. أنا هي بدي أحطها محل participant المشاركون. ليش؟ لأنه في participation. طيب عدة بلدان عربية وأجنبية. طيب هلا هون durant 2 semaines d'exposition خلال أسبوعين عرض رح تتنظم عدة نشاطات. معناتها أنا هون عندي des activités. شو هن النشاطات؟ شو هن النشاطات؟ هن الأطفال وجلسات علمية ومراسم الافتتاح والإغلاق. هذه ب. طيب هلا سي قلنا هون هلا بارتيسيبان، هون اكتيفيتي. هلا لا فوار انترناسيونال دي فلور، المعرض الدولي للزهور، هو مناسبة ثقافية سنوية. معناتها المناسبة هي هون مناسبة ثقافية. اسم المناسبة هو فوار انترناسيونال، هذا اسمه فوار انترناسيونال، يشير إلى أهمية الزهرة والزهور بشكل عام وزهرة دمشق بشكل خاص. طيب cet événement est organisé، نظم يعني هون الأورغانيزاتور، مين اللي هو المنظم، منظم المناسبة بالتعاون مع وزارة الثقافة السياحة ومحافظة دمشق. l'événement se déroule au mois في شهر حزيران. أنا هون بالدات والlieu dans le jardin، هذا date et lieu. afin d'encourager، قلناها في الدرس السابق، هي pour encourager، afin de favoriser لتشجيع. معناتها هذا البوت. وقت بشوف afin de أو pour هذا البوت. خلصوا حليتهم هيك. أنا بس بدي أنقل هلا بقى الحل المناسب. قلنا هون participant، هون الأكتيفيتي، هذا اسم الإيفينمون، إنه الاسم الإيفينمون اللي هو شو هو الفوار انترناسيونال. هون الأورغانيزاتور مين اللي منظمين، وهذا دات إي ليو، وهذا البوت. خلص في قهوة من هيك؟ ما في قهوة من هيك. تمام. هلا بنتقل بحط الحل. إذا الحل الأولاني هو سي لا فوار انترناسيونال. هذا بدهم لأنه الإيفينمون بدهم اسم المناسبة، بقول لهم اسم المناسبة إنه هي مناسبة سنوية. صار ترتيبه المعرض الدولي للزهور، هو مناسبة ثقافية سنوية تشير إلى أهمية الزهور بشكل عام وزهرة دمشق بشكل خاص. هذه الإيفينمون. هلا بنتقل رأسا للبيوت، بدهم تاني واحد. وإذا هون بدي أحط أنا بدي أحط هون أول شيء هو السي. أنا بحط هون السي. هلا بحطها. معلش لو كان شوي مخربط الخط لأنه مو بإيدي عم بكتب. إذن أول شيء المناسبة هو سي لا فوار انترناسيونال. بعدها البوت، هي البوت afin d'encourager. معناتها أنا الدو هو الإف. معلش شوي بتزبط. هلا بدهم بعدها بدهم الأورغانيزاتور هي دي. هي الأورغانيزاتور. نكتبها. هي الأورغانيزاتور. بعد بدهم البارتيسيبون. قلنا هي بارتيسيباسيون هي الأ. أنتوا بتكتبوها بخط أحسن مني أكيد. بعد participant بدهم date et lieu، هي الأو. وآخر شيء بدهم الأكتيفيتي اللي هي بالبي. الأكتيفيتي هي البي.
تمام تمام، مش الحال، خط مفشكل بس مش الحال. إذا سي بعد اف بعد دي بعد ا بعد او بعد بي. هلا بنشوفهم، انا حطيتهم هون، رتبتهم، هي رتب الجمل كتبتهم هون، وهذا هو ترتيبهم سي اف دي ا او بي، وهذا صار كله مرتب. المناسبة أنا كتبتهم هون، هي المناسبة، وهذا الهدف، وهي المنظمون، وهذا المشاركون، وهذا التاريخ والمكان، وهي النشاطات. وبنتقل للتمرين اللي بعده، اللي الأخير اللي بالصفحة، اللي بيقول رح أمشي فيه لحتى أشوف شو بيقول تحته. سي choisissez، اختار l'une des annonces، أحد الإعلانات. l'une des annonces، أحد الإعلانات، اختار أحد الإعلانات de la page 10 صفحة 10 et présenter l'événement، وقدم المناسبة. بدي أختار أحد الإعلانات وأقدم المناسبة. طيب أنا راح أنتقل للصفحة فوق أشوف أني بدي أخذه. أنا راح أختار، أنتم مثل ما بدكم تختاروا، بس أنا بقلكم شو بدي أختار. أنا لقيت عيد الجيران أحلى شيء وحكوا عنه كتير، وأنا حاطيلي هون اللي هو اسم المناسبة، حددوا لي الايفينمون، بدهم اعمل لهم بريزنتاسيون مثل ما هلا عملنا البريزنتاسيون. بدهم الايفينمون شو كان؟ الايفينمون هو لا فيت دي فوازان، اللي هو انا بدي احكي من عندي مثل ما هن قدموا، انا بدي اقدم لحالي. بدي اقول اتون ايفينمون دو لوازير، هو مناسبه ترفيهيه كي سوليني، تشير الى مثل ما مكتوب بالنص تحت بالجمل هلا اللي رتبتهم. سوليني لامبورتانس، يشير الى اهميه لي ريلاسيون سوسيال، العلاقات الاجتماعيه انتر لي فوازان، بين الجيران، دون لو ميم كارتيer، في نفس الحي. هلا بدهم البوت، دون البوت وينو؟ Le but est dans le but de vivre un moment de partage et de convivialité. Pour un moment de partage et de convivialité. Yani dans le but de vivre un moment de partage et de convivialité. بعد البيت بدهم اورجانيزاتور. مين هن الاورجانيزاتور؟ طالما هو لا فيت دي فوازان، فانا بقول لا ديريكسيون دو كارتيer، اداره الحي. ممكن اقول اداره الحي، ممكن اقول البلديه مثل ما قالوا بمعرض الزهور، على كيفي، لانه هون ما محدد، انا لحالي بدي اقدمه. طيب غير مين هن البارتيسيبون؟ tout le monde، لأنه nous vous invitons. vous ما قالوا، بس الجيران قالوا vous nous vous invitons، يعني الكل. وكمان قالوا ouvert à tous، مفتوح للجميع، ما حددوا إنه بس الجيران، وقال تعوا كلياتكم، فبصير كلياتنا. والدات واليو، الدات واليو هو وين حاطينه؟ هاي دات سامدي 11 جوان، وهذا الأورير à partir de midi، واليو هو école primaire de Lyon. كويس، انا خلصت كل شيء تقريبا. وبقي عندي الاكتيفيتي اللي هن هدول بالاحمر: ريبا بارتيسيباتيف، وجبات تشاركيه، جو بور بتي اي غران، العاب للصغار والكبار، ايفينمون اي ما بدأ، موزيك اي امبيانس فيستيف، موسيقى واطار احتفالي. الريبا بارتيسيباتيف هو افرجيكم عليه، هاد يعني لما الكل العالم بتجيب، كل من بيجيب وجبة له وبحطها بيعرضها، اللي هي مثلا هون اميتيه، فيها صداقه، فيها كونفيفياليتي، موده. كل واحد بيجيب صحن اكل، وكل بفرح الواحد على حاله انه عم يدوق الجيران، بيدوق العالم. نحن بنعمل كتير هيك ببلدنا، كتير بنعمل، بنكون متشاركين على الاكل. هذا هو المشاركه بالطعام. كتير ناس بتعمل هيك. وهي كمان وجبة غبا بارتيسيباتيف، ليك يوم كل الجيران مجموعين، وهي الأولاد عم تلعب ونحن نروح نلعب معهم، وهي يصحون بس لسه ما حطوا الأكل، لسه الأكل بالأكياس. فأنا هلا هيك عرفت عن شو عم يحكوا وشو هي النشاطات. هلا بقي عندي بس هاي اختار هاي choisissez l'une des annonces، هذا هو الايفينمون، أنا كتبته هون.
La fête des voisins est un événement de loisirs qui souligne l'importance des relations sociales entre les voisins dans le même quartier, dans le but de vivre un moment de partage et de convivialité, organisateur, la direction du quartier, ونحن نحط مثل ما بدنا، نحط municipalité de la ville، بلدية المدينة، ممكن مثل ما هن حطوا إدارة المحافظة، حطوا ministère du tourisme، مثل ما بدنا بنعمل participants لأنه ما محدد. participants المشاركين tout le monde كل العالم، لأنه عم بيقول nous vous invitons، عم ندعوكم كلياتكم. date et lieu المكان والزمان samedi 11 juin à partir de midi 11 حزيران اعتبارا من الظهر. المكان à l'école primaire de Lyon. l'activité repas participatif، وجبات فيها مشاركة، jeux pour petits et grands، ألعاب للصغار والكبار. وهي حبيتنا نحطها حبينا ما نحطها، يعني لأنه هي مفتوحة للجميع مشان يقصدوا فيها مننا البارتيسيبان. وموسيقى et ambiance festive، موسيقى ومشاركة وإطار احتفالي. وهذا هو كتبته هون بالعربي كمان، بتحسنوا تطلعوا عليه للجميع، يعني بتحسنوا هيك تلقوا عليه نظرة، ما في داعي أرجع أقرأ مرة تانية. وأنا خلصت هلأ باج 11 وراح أبدأ بالدرس القادم بكومبريهنسيون دو ليكري، واللي هذا شيء كتير مهم بالباج 12. إذا أنا خلصت باج 11 وما طولت عليكم كتير بالقعدة، اللي جوعان يقوم ياكل واللي عطشان يقوم يشرب، حتى لما برجع على الدرس ألاقيكم قاعدين عم تستنوني وفاتحين أذانيكم وعينيكم من عدتكم. باي باي، بقلكم كانت معكم مدام مها اللي هي أنا، وبقلكم au revoir et à la prochaine fois. باي باي.